نتائج الجولة ال14 من دوري نايل وشوية أرقام خفيفة كده. فاركو وسيراميكا 2-0 لسيراميكا. طلائع الجيش وإنبي التعادل الإيجابي 1-1. مودرن والبنك الأهلي التعادل السلبي 0-0. الاتحاد والجونة 2-0 للجونة. بتروجيت وحرس الحدود 3-1 لبتروجيت. كهرباء الإسماعيلية وزد 2-1 لزد. بيراميدز والمقاولين 2-0 لبيراميدز. تم تسجيل 15 هدف في الجولة ال14 على الرغم ان احنا لعبنا فيها 7 ماتشات بس، لان في 3 ماتشات متأجلين للأهلي وللزمالك وللمصري نظرا لاشتراكاتهم الأفريقية. أقوى خط هجوم في دوري نايل حتى الآن النادي الأهلي 20 هدف في 12 مباراة. وأقوى خط دفاع في دوري نايل حتى الآن غزل المحلة، دخل فيه 4 أهداف فقط في 13 مباراة. أكتر فريق حقق انتصارات في دوري نايل حتى الآن هو فريق سيراميكا، حقق 9 انتصارات من 13 لقاء. وأكتر فرق خسرت في دوري نايل حتى الآن هم بالترتيب الإسماعيلي والاتحاد وكهرباء الإسماعيلية، وخسروا 9 مباريات من 13 مباراة. هداف الدوري المصري حتى الجولة ال14 هو صلاح محسن لاعب النادي المصري برصيد 5 أهداف. وأحسن حارس لحد الجولة ال14 هو عامر حارس مرمى نادي غزل المحلة اللي دخل فيه 4 أهداف فقط. ودلوقتي هقول لكم ترتيب جدول الدوري من رقم 1 لرقم 5. في المركز الأول سيراميكا برصيد 29 نقطة من 13 لقاء. وفي المركز الثاني بيراميدز برصيد 23 نقطة من 10 لقاءات فقط. وفي المركز الثالث النادي الأهلي برصيد 23 نقطة من 12 لقاء. وفي المركز الرابع الزمالك برصيد 22 نقطة من 12 لقاء. وفي المركز الخامس نادي المصري برصيد 20 نقطة من 12 لقاء. وهنقول لكم بقى آخر 3 في جدول الدوري. في المركز ال21 كهرباء الإسماعيلية برصيد 8 نقاط. وفي المركز ال20 الاتحاد السكندري برصيد 8 نقاط. وفي المركز ال19 نادي الإسماعيلي برصيد 10 نقاط. يعني في آخر 3 مراكز عندنا ناديين ذو جماهيرية كبيرة، يا رب يلحقوا نفسهم. ودي كانت كل الأخبار